الله والصلاة والسلام على رسول الله. اهلا غاليات، اهلا حبوباتي، واش راكم؟ لاباس بخير والله وليكم وحشة سيدي، وتحية كبيرة لكم، dédicace لكم سواء للمتتبعات ولا للصديقات صاحبات القنوات. تحية كبيرة لكم كامل وصحة عيدكم وكل عام وانتم بخير وانتم زاهين وباهين ومنورين. هيا واش قلتوا يا سيدي؟ وهنا بديت لكم بالبركة عمتي روميلا، قلت انا نصورها لما لا تقعد لي souvenir عندي، يعني جات الفرصة وجاب ربي وكنت نصورها تقعد souvenir. هذا من قعد من ريحه جدي، ربي ان شاء الله يحفظها، مسكينه راهي مريضه يعني مشلوله نصفي، يعني شلل نصفي، ولكن يعني كما نقولوا احنا جات هنا كنا يعني واحد القعدة واحد اللمة مع بنات خالتي وعرايس خالتي وبنت خالي، وواحد القعدة تسخف. هنا رانا في دار الجدة تاعي، يعني مازلنا ما رحناش لدارنا. واحد اللمة يعني واش نقول لكم هايلة هايلة. وهنا كانت عمتي مفيدة ربي يحفظها، قلت لها هيا بركي ما قالت نحكموا les souvenirs وخلاص. هذا مكان. وهنا رانا بين مؤيد ومعارض، هاكم على بالكم يعني رمضان راح وخلى بركته وخلى ريحته. يعني شوفوا نقول لكم اجواء رمضان مليحة بالبزاف، ويعني au même temps كنا متهنين. قلت لكم فوتنا واحد النهار والله البنات، يا واحد النهار يا ويهبل يهبل يا ويهبل. اوه ما تقولي ليش يعني كما نقولوا حنايا هكذا ما نروحش ولا غير تبدلي الجو، صدقوني غير تبدلي الجو. معايا تلاقينا عرايس خالتي، تحية كبيرة ليهم، بنات خالتي، بنت خالي، واحد القعدة البنات، البنوتات الصغار، واحد القعدة واحد اللمة تسخف تسخف. ونقول لكم نحينا ذيك الروح يعني يا شيخنا، بدلنا الجو وتلاقينا، يعني عندنا وقت ما تلاقينيش. طبعا كاينين عباد نتلاقاو، انا واحدة من الناس نتلاقاهم غير في العيد برك. هذا مكان حكمنا جو. وانتم قولوا لي يعني وين رحتوا، كيف عقبتوا الاجواء تاعكم تاع العيد؟ كاينين يعني بعض الاخوات اللي ما يروحوش، كاينين اللي يروحوا يعني كما نقولوا حنا يختاروا الوجهة الى المناطق السياحية يروحوا يحوسوا فيها. كل قلت لكم تبقى كل وحده كيفاه. وهنا الوجهة الى المنزل تاعنا كما نقولوا حنا لدارنا، من دار جدي لدارنا، هاي الوجهة الى دارنا. وكملنا اللمة يعني ثم كملناها في دارنا ثاني، عقبنا واحد العشية يا وتهبل تهبل صدقوني، نحينا ذيك الروح بدلنا على الجو يعني. بصح رمضان كما نقولوا حنايا خلى يعني بلاصتو صراحة. ساعة خليكم مقتطفات هذيك تاع الحس والشياخات تسمعوها. وهنايا كانت الاخت تاعي يعني كانت اسيا ربي يحفظها، ثاني هنايا كانت هي اللي تشوط في الدجاج. هنا كان راح جاب يعني خويا قضا ربي يحفظه. هيا درنا العشاء تعشينا في دارنا، عقبنا ثاني لما العشية والله غتهبل سما كما نقولوا حنايا دارنا وعماتي والجدة تاعي واحد الأجواء. وزاد جات عروس خالي معانا قعدت يعني والله عقبنا واحد القعدة تهبل تهبل. تحية كبيرة ليها، شيخنا يعني واحد l'ambiance ما تقدر الحس تاع الولاد. والنهاس النهاس ما رقدناش طول، النهاس غلبنا. اي تعرفوا نمشيو وراقدين، نمشيو نعسانين tellement هاكم شفتو ما نرقدوش في السمانة هذيك complet. هنا كنا كندير الشخشوخه هي يعني اللي كانت نصبت، انا كنت درت سلطة وعاونت شوية من شوية من قلت نصبت يعني كما نقولوا هي وما تعاونوا. وكنت يعني انا قلت لكم انا درت سلطة وهزت التليفون قلت لهم راني غير خلاص الفشله تاع رمضان خلاص يعني ما تعاولوا لي ما والو. وهنا رانا نضحكوا معاها على بالكم شغل الانسان هي اول مرة يعني دير الحنة، الاخت تاعي اول مرة دير الحنة ونضحكوا قلنا لها الحنة جات كتهبل. شوفوا البنات خي صح جاتها مليحة، هي قالت لك كيفاش تتمسخروا بيا، اي والله غير جاتها تهبل. هنايا كنا تمينا شوفوا الشخشوخه هذه واحد النوعية تهبل تهبل تهبل، الشخشوخه هذه تاع عزام هايلة. هنايا قلت لكم سلطة يعني simple درنا يعني كما قلت لك شي اللي حضر شي اللي لقيناه شي اللي كتب ربي، والحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا في كما لقيتها الجدة تاعي قالت لك المهم اللمة، المهم نتلموا وخلاص. هذا مكان. هنا كنا نجبدو يعني جبدنا الحوايج نوجدو فيهم، عقبنا عشية يعني تخف. وكل قلت لكم كل منطقة كيفاه، كل عادات، كل منطقة وعاداتها وتقاليدها، يعني طبعا نختلفوا من منطقة الى منطقة. قلت لكم يعني ما والاكل ثاني التقليدي كل بلاصة كيفاه يديروا، كاينين حتى لي نهار العيد يديروا المسفوف، كاين اللي يديروا المفرمسه يعني وانتم واش ديروا يعني تقريبا حنا هنا الشرق نديروا المفرمسه اللي هي كما يقولوا النعمة. Normalement الفطير ثاني هكذا يقولوا. وانا كانت الجدة ثاني قلت لها هاتي زيد نصورك ثاني هذو les souvenirs تاعي، يعني اللي يقعدوا. قالت لي هنا، قالت لي عجبتني، قالت لي اللمة مليحه، قالت لي انا نشتي هكذا القعدات ونشتي اللمات. وكنت مديرة لها ال audio تهدر، بصح الحس تاع الاولاد الحس يعني للدرجة ما تقدريش تستغلي يعني ال audio. لو كان خليت لكم يعني ال audio. قلت لكم لهنا، قلت لكم يا صحة عيدكم، يا تضحك وتعلق عليا يا البنات، يا واش راكم. وجا الحس تاع الاولاد ما قدرتش ندير ال audio ولا غير خساره. حنا كنا يعني كانت اسيا تجمر في الشخشوخه يعني. قلت لها شوفي، انا نقول ايه حرة الحراير، وانا باه ما نخدمش يعني شغل غلبت ضرحت، بصح الله يبارك ولا يعطيها الصحه. لهنا كنا درنا حطينا كما نقول لكم جامع ميدات في الارض، وهذه هي القعدة المليحه يعني كي تحطي الميده في الارض. هنا خلصوا ثاني، جات اسيا ومنار، تحية كبيرة لهم اللي جاو ثاني تعاونوا في المواعن. كانت اسيا تغسل ومنار تقفل. تمينا زدنا درنا قهوة خفيفة نتاع كان دارتها هدى ثاني ربي يحفظها، قهوة خفيفة يعني تاع العشيه. وخلاص حطينا معاها هاد les gâteaux يعني simples تاع القهوة في الليل. هذه في الليل قلت لكم العشاء موجود بكري، هنا رانا نقولوا جويل 11 ولا تاع الليل. والشيخة ثاني قلت لكم واحد الشيخه واحد الجو يهبل يهبل، يعني غير احنا وحدنا كما نقولوا بيت جدي وخلاص، ومعنا خالتي والبنات خواتاتي. واحد اللمة عقبناها واحد العشية. هنا شوفوا هذه صباح، هذه صباح كنا يعني رقدنا صباح، نضنا هنا رانا واش نقول لكم، انا جيت طلعت لقيت الدقله. قلت لكم هنا رانا بين مؤيد ومعارض، هنا رانا انت واش ديري، انت واش تسيقي، منين نبداو، وانت منين تبداي، وانا واش ندير، انت بال balai وانا بال frottoir، وانت تروحي تقفضي قش الفراش. واش نقول لكم، هنا بدينا. ويضحكوا لي انا، قالوا لي احنا نخدموا وانت تصوري، قلت لهم نصور شوية. هاكم شفتوا لازم اصحاب القنوات كما نقولوا حنايا تلقيها غير تلقي فرصة باه ديري فيديو وخلاص. مهم فيديو متنوع وخلاص، هذا مكان. قلت لكم من هنا كنا سيقوا يعني كما نقولوا دابا هاكم شفتوا امامكم، يعني كانت نظيفة يعني كما نقولوا حنايا دايرين سما ال ménage تاعهم غاسلين حاجتهم. عاودنا غير هذيك الغبرة كما نقولوا تاع الاولاد وتاع هذيك كما نقولوا حنا كي تلمينا اللمة هذيك سما. هاكم شفتوا الاولاد وشفتوا كاين غير الكواغه تاع الحلوى، كاين والو الكشور تاع الكاوكاو، هذا مكان. هيا ولينا تمينا قلت لكم زدنا nettoyينا الحيط والعشيه اتفرقنا يعني العشية روحنا. عقبنا نهار يسخف، امسية تاع عيد يعني كانت تهبل تهبل. شوفوا يعني قلت لكم ما كاين والو، الدعوة خشت وهاي نظيفة، غير عاودنا خفيف وخلاص. وشنو هو المشكل البنات؟ يوا الدوخه الدوخه والنعيسه النعيس. شوفوا لهنا هازين ال balai imaginez وال frottoir. اختي اسيا تقول لي تعرفوا تسيق قدامك فيا وعينيها مغمضين، وانا عينيا مغمضين، تعرفوا راقدين راقدين رقاد نخدمو يعني كيما نقولوا القلب برك حار يخدم، هذا مكان. سلمو ما رقدناش. هاكم شفتوا اللمة بيتين، قلت لكم بيتين يشيخو. هنا قلت لكم كنت غير مسحت برك، هنا كانت الدعوة يعني نظيفة وبيتين كاتين شيخو، وهي تحلى لما كي تباتي كما نقولوا فيها هذيك الشيخه. وما شيخنا ما والو شيخو. هنا كتشوفوا مع الولاد شوية، ها قعد انت ها رواح انت. الولاد ثاني ما حبوش يرقدوا، رقدوا في النهار. واش نقول لكم بايتين يدوروا. هنا مقتطفات من يعني الاطفال اللي كانوا داروا لكم عيدكم مبارك. صحة عيدكم، صحة عيدكم. هيا هنايا قالوا لكم تعيدوا وتزيدوا. هذه المقتطفات راهي من توالي برك، هذا مكان. قلت لكم واش نقول لكم، نقول لكم صحة عيدكم وكل عام وانتم بخير وانتم.